بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا البنات، شكرا على تفاعلكم وشكرا على اشتراككم في القناة. الفيديو تاع اليوم راح يكون طلب من مشتركة، قالت لي ديري لي تقسيم تاع شهرية 3 ملايين مع الادخار. أكيد حبيبتي مهما كانت الشهرية لازم نديرو معاها الادخار للوقت لنهار أخر العبد يحتاج المناسبة، الفرح، القرح، لأي حاجة. ثاني حاجة عندي ملاحظة، كاين في التعليقات واحدة قالت لي 200 ما تكفيش فواكه. حبيبتي مادام شهرية 2,5 ملايين أكيد مش راح نكونوا مستمتعين بكلش ملذات الدنيا كل وناكلوا كلش، شهرية قليلة قيس قيس. وتاني تعليق قالت لي كسوة تاع الأولاد والمصروفهم، مصروفهم حبيبتي راح يكون أكيد ناقص، لأنه الشهرية قلنا 2,5 ملايين، مع أن كنا ندخروا لاديال، تسمى لازم الإنسان راح يتنازل حوايج ياسر. مش راح نكذبوا على بعضنا نقول لك مستمتعة بكلش، عايشة حياتي فرحانة الحمد لله، متهنية بصحتي الحمد لله، ولادي بصحتهم، بصح أكيد كاين نواقص. أكيد شهرية 2,5 ملايين، شهرية 3 ملايين، شهرية 4 ملايين راح تكون كاينة نواقص، هذه 1000%. نرجع لموضوعنا وهو تقسيم شهرية 3 ملايين. أول حاجة نبداو بالمواد الغذائية. المواد الغذائية راح نحطوا لها قيمة 700 دينار. قيمة 700 تكفيك لارجومون 700. واش راح تشري؟ راح تشري سميد، راح تشري زيت، راح تشري فرينة، راح تشري بيض، راح تشري سكر، قهوة. نرجعوا لحكاية السكر. السكر لازم نشرو بالفاردو، الملح نشرو بالفاردو، الحوايج الأساسية اللي نقدروا نشروها قهوة نشرو بالفاردو. هادو هما المواد الأساسية. من بعد نروحوا لمواد التنظيف. مواد التنظيف ما تبعيش les youtubeurs اللي يقول لك ديك الحاجة تحك ال carrelage bien، ديك الحاجة تنظف bien، ديك. عندك زوج حوايج، عندك ليزيس، عندك جافيل، وعندك صانيبو فقط. ليزيس تغسلي بيه الماعن، تعاوني بيه كي تنظفي تحطي في معاه ليزيس وجافيل. احكمي ايزيس جافيل ونظفي دنيتك. المنظفات هذيك الناس اللي عندها دراهم وتبذير ما عندها حتى معنى. النظافة كي تكوني كل يوم تنقي في حاجة، كل يوم تنظفي، كل يوم ما عندك ما ديري بيهم المنظفات هذوكا. هذا بالنسبة للمواد الغذائية. نروحوا للخضر. الخضر عندها قيمة 300 دينار جزائري، عندك قيمة 300 ألف. كل سمانة عندك قيمة 100 ألف تكفيك. 100 ألف بطاطا، بصل، جريوات، زرودية، طماطم، مواد الأساسية تكفيك 100 ألف كل شهر، تكفيك 100 ألف كل شهر تكفي. نروحو دركا للفواكه. الفواكه راح نديرو لها كيف كيف 200 ألف. عندك كل أسبوع قيمة 50 ألف. 50 ألف وش نشري؟ نشري أول أسبوع 25 ألف موز، 25 ألف خوخ، ناكلها عن مرتين، عندي 4 أيام في السمانة. مش راح ناكل، مش لازم ناكل dessert كل يوم، نقدر نشري حوايج، نطيب موسكوتشو، نطيب هكا، منها تحلية منها في بلاصة الفواكه. ما نقدرش كل يوم ناكل فاكهة. ولا إذا أنتم في العيلة تكفيك أنك تديري مثلا الخوخ هذاك تاكليه على 3 أيام يكفيك. نروحو رابعا للفواتير. الفواتير حددنا لها قيمة 200 ألف شهريا في 3، بعد 3 شهور تكون عندك 600 ألف. 600 ألف إن شاء الله تكفيك الكهرباء والماء. بعد 6 شهور، بعد 3 شهور، كل 3 شهور تجي الكهرباء والماء 600. نقتصدوا شوية في الفواتير باه ما نبذروش دراهمنا غير في الفواتير. الآن عندنا قيمة الدجاج. أو اللحوم مبقيناش نقدروا نقولوا لحوم، نقولوا الدجاج. الدجاج قيمة 400,000 للشهر، 400,000 للشهر. كل أسبوع عندك 100، كل أسبوع عندك 100، تكفيك والحمد لله. عندك راح تشتري دجاجة 70، تبقى لك 30، اشراها les abats، تبقى لك 30. درك السردينة يبقى ولات ب50، نشري ب30,000 سردينة، نشري ب30,000 نهار. سمانة أخرى نشري دجاجة ب70، نشري ب30,000 كبدة، مرة أخرى نشري ب30,000 مرقاز. تكفي ولا ما تكفيش؟ تكفي والحمد لله. عندنا المرحلة الأخرى هي الطوارئ. الطوارئ هنا الطوارئ نحطولها 200. الطوارئ وش هي الطوارئ؟ الطوارئ لهنا نحطوها في حالة واحدة، هي حالة مرض، حالة جتك مناسبة، عرس، جاك مرض، جاتك عزاء، حبيتي تعاوني بما كتب وش كتب ربي. هذه 200,000 تقعد غير الحالات الطارئة. دركا نروحو للادخار. وش عندنا ادخار؟ عندنا 200,000. الادخار هذه هي للمدى الطويل. هذه الادخار. عندي حصالة، عندي 200 الأولى، 200 الثانية، وكان عندي صرف، باقي لي صرف نطيش معاها الصرف، ولكن كل شهر 200 ادخار للزمن، للوقت الطويل. مش كي نقولك 200 ادخار معناها بعد شهر تجبداها، بعد شهرين 3 تجبداها، لا، 200 تقعد كل عام تلمي، كل كي تحتاجاها vraiment تحتاجاها الحاجة تجبدها هذيك ادخار. قبل الأخيرة عندنا بيت الخزين. بيت الخزين حددنا له مبلغ 200,000. كي تكون الشهرية قليلة لازم بيت الخزين. بيت الخزين راح ينحي لك غبينة كبيرة. وعلاه؟ لأنه في فترة ما تعودي تستعملي بيت الخزين تاعك هادي تعودي 600,000 تخباها، تقعد لك غير 100,000 حليب، بيض، الحوايج، فرماج، 600,000 تتخبى في الحصالة من بعد. ولا عندك حاجة مشروع، عندك حاجة تشراها، هذا ضروري لأصحاب الدخل الضعيف. كل شهر 200,000 نشري فرد وسكر، نشري قهوة، نشري نخبي. شهر الزوج عندي 200,000 نشري ونخبي. يجي نهار نولي 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور نعود نصرف غير من بيت خزيني، وهذه تتخبالي، وهذه تاني تقعد تمام مخبية لأني عندي كلش، تقعد غير الحوايج اللي لازم نشريها كل شهر برك. عندنا أخيرا الانترنت والتليفون. دركا ça dépend، إذا عندك تليفون لازم تخلصي وحده وعندك الانترنت وحدها، نحنا راح نقولو عندنا 200,000. إذا تستهلكي أقل ليبقى حطيه في الفواكه، ولا إذا الفواكه تكفيك مع التحليات مع حطي في الحصالة. هذه تلقايها، هذه يجي وقتها وتلقايها. عندنا الانترنت والتليفون قلنا مبلغ 200,000. لهنا وش بقالنا؟ عندنا 700 و300، عندنا مليون، 200، 400، 800، هذوما مليون. عندنا 200، 400، 600، هذوما 600. قداه بقالنا؟ بقاتلنا 400. 400 هادية نخباها كل شهر. وش معناها نخباها كل شهر؟ راح نكسي ولادي، نكسي من هادي، راح نشري مش راح نكسي شهر هذا، نشري ضروريات اللي نحتاجها. وش يحتاجوا ولادي؟ صباط، يحتاجوا لبسة، يحتاجوا. alors ما شريتش الشهر هذا تتخبى مع الشهر الجاي. تولي لك 800,000، تجيك حاجة تشراها من هادي. هادي تقعد لك المستلزمات أولادك، مستلزماتك أنتي، وش يحتاجوا تشري لها من هادي. مش معناها الشهر هذا كي ما شريتيش ما يسحقوش مكسيين تقولي لا هدية نصرفها، لا، هدية لازم يجي نهار ولدك يتقطع صباطو، يجي نهار يسخن الحال ما تلقاش وش تلبسيه، لازم توقاش جديد. هذا بوش يكسي دخول المدرسي تتلم، هادي بوش تكسيهم، هادي بوش تشتري لهم الأدوات، وهدية تقعد للضروريات. مثلا عندك هدف حابة تشريه، تشري بهادي، هادي للأهداف. بصح هادي لولادك وش يستحقوا انتي، وش تستحقي انتي. راح تشري جبة، راجلك راح يشري 400 مع 400 مع 400 تتلم. وهذا هو تقسيم شهرية 3 ملايين. ان شاء الله يكون فاتكم، وان شاء الله تكون تعجبكم، وان شاء الله يعجبكم الفيديو هذا. نتمنى تتفاعلوا اذا عجبتكم طريقتي، وانا راني نمشي بطريقتي انا كيفاه قاعده نمشي، مانيش قاعده نتبع تاع ندير وندير، ندير على قد جهدي، وندير على قد ميزانيتي، وندير على قد صوارتي. ما يهمني في حتى انسان، نعيش على قد صواردي، ونقول الحمد لله يا ربي، ألف نعمة وشكر. وهكذا نكون أنهينا الفيديو تاع نهار اليوم. نقول لكم بسلامة، باي باي.